يا سعيد يا سعيد، وين راك؟ وين راك يا سعيد؟ وين راك يا سعيد؟ يا سعيد يا سعيد، ها بوي. بويا. جابك ربي. وراه هذاك الهم وراه. راح يا بوي. راح درنا التبهدايل. انا خلاص عييت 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 منك يا وجه الشر، عييت منه هو. لا اله، وش هذه الحكاية هذه؟ رايح جاب طوموبيل وواحد غلط له، سعيد عطى من وقتاش هو عنده طوموبيل؟ أنت ما جابش. تفهميش. ما جابش يا بوي، جاتو برية صباح، facture جاب له برية مكتوب اسمه باللي جاب طوموبيل، بعثوا له على طوموبيل. راه هو جابها. ايه هو جابها. هو طلاب عارف باللي غلطوا، الناس تغلط اسيدي، الناس تغلط، هم غلطوا بعثوا. كيفاش هو عنده طوموبيل؟ عم بالو انت شريتها له. انا شريت طوموبيل هذاك الطلاب؟ لا هبلت والله، شاري له دار وماد له طفله، نزيد راكي مهبوله انت او دار لنا تبهديل. نقول لك الصح، لا اله الا الله، كون غير نجيب عليك على جاي وجهك انت، وجهك انت، كون غير جيتي معوقه، جيتيني هكا كنتي معوقه نربح على الاقل. كش من نشري له طوموبيل، نشري له شريطه، شريطه تمشي به، ولا نشري له كاميو يدهمك انت يا وجه الشر. كي انت كي اختك هذيك حاج نخضر نوض الصباح، المشاكل عمر طراطك، الدراري هابلين. انت لا لا يا سيدي، غير انا اللي عندي دار مهوله ولا لا؟ ما قلتلوش انت يا لا لا ما تجيبش هذا الطوموبيل؟ بابا أنا شفت خاطيه. اسمه شفتو من عم بالي صح ربحها. هاي طردك السرقة، هاي بانت باللي الطوموبيل ماهوش تاعو، هما داروا غلطه وقالوا له عندك 24 ساعة يا ترد الطوموبيل لما ليها رانا غلطنا. زاد هو ماشي خلاها، راح باعها، باعها وقبض عليها 20 مليون. ودركا قالوا له عندك 24 ساعة يا ترد الطوموبيل. السيد قال لك لازم صوردي ولا نروح نشتكي، دوك راجلك يروح الحبس، تروح الحبس، نخليه يروح الحبس. لا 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 يا بابا، لا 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 لا. بصح شوف يا بابا، جاب الخير قسمو كاع على الجيران وعلى الحومه وعلى اختي نسرين وراجلها. يا ودي ما جابش الخير جاب الشر بنتي، لا اله الا الله محمد رسول الله. انت وجاب المشاكل او هرب، دوك مصبوغ انا نحوس عليه. تبهديل تبهديل اللي صرات. هاي دوك واش انا رحت كيما مولف الحاج الاخضر لميت 20 مليون باش ما نبهدلش روحي. هو اللي يعرف السيد هذاك يروح يمد له صواردو وخلاص ادو 20. بصح والله والله غير هذه الاولى وهذه الاخرى. بابا ماشي 20، 25. لا 25. 25 مليون صرفهم هو. لا 25، السيد قال لك اديت 20، خمسة منين جات هذه؟ خمسة هذيك عطاها لي ليا. واش درتي بها؟ دفعتها عند l'esthéticienne هذيك باش ندير البوتوكس، بوتوكس بوتوكس عند نفخ شواربي وحناكي كيما هيفا وهبي هكا. كيما سياشة. على بوي. 5 ملايين تمديهم؟ 10 ملايين، عطيت لها غير 5 ملايين ومن بعد نزيد لها، قلت لها نزيد لك. وانا نمد لك 5 ملايين تاع البوتوكس انايا؟ لا لا. ها لا وجهي. لا بابا ما تمد. لا السيد قال لك اعطوني صوردي دوك. خلاص دوك نشوف كيفاش نجيبهم يا بابا، دوك نشوف. شوفي ثاني سيما انت رايحة تعاودي شواربك انت من كبيرة قد هكذا وانا واش خاصك كيما منفوخه من عند ربي، انت محسوب رايحة تسقمي روحك انت ب5 ملايين. يا بابا يا بابا يا بابا، خلاص خلاص ولا ما نزيد يا بابا. نخبطك تعرفي عينيك نفخهم لك وشواربك باطل انايا. لا لا بابا. باطل. خلاص خلاص ولا ما نزيد يا بابا يا بابا، اسمح لي خلاص دوك نشوف. وجه الشر يا اخي كي دايرة، ندي déjà دراهم بطلت ما كانش خلاص. خلي راجلك يروح للحبس وانت روحي ديري هذيك هيفا وهفي قولها تعطيك هي. لا لا يا بابا خلاص وراسك والله ما نزيدها يا بابا، خلاص دوك نجيبهم نجيبهم، عطيهم لي عطيهم لي سعيد. ما تحشموش لا غير جاكم واش ديري انت ما تنفخي في روحك انت، ما زدتش عاودي لي تاع تنفخي شي شواربك. خلاص ما نزيدش يا بابا، ما نزيدش ولا ما نزيد. خاش نضربك بقرعه غاز، تعرفي كيفاش تنفخي ولا؟ والله ما نزيد يا بابا. تنفخي général ولا ما تعرفي لا من فمك لا من عينيك تروحي هكذا. خلاص يا بابا خلاص والله ما نزيد. هيفا وهبي انت، هيفا وهبي خلعه وهبي انت. بابا يا بابا يا بابا.